سي محمد رانا راك صور. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ربي يعاونكم. يرحم والديك. واش عندكم اليوم راكم في احتجاج؟ رانا في احتجاج هنايا. معليش تعرفني بالمناصب تاعكم والمهنه تاعكم. المهنة انا عقود ما قبل التشغيل. عقود ما قبل التشغيل والشبكة الاجتماعية. ايوه ما اشبه ذلك. 75% اللي راهي رافده السبيطار عقود ما قبل التشغيل وشبكة اجتماعية. هنا هادو عقود ما قبل التشغيل والشبكة الاجتماعية في المستشفى جلالي بونعامه. في المستشفى جلالي بونعامه. ايوه. وكاين اللي عنده اكثر من 20 سنة ومازال ما حققوا حتى طلب. déjà درنا راسلتو كاع الجهات. راسلنا كاع الجهات حتى وزارة الصحة، مدير الصحة، وما سمعنا حتى لحد الان. المراسله شحال عند هذه؟ المراسله كاين كيما مدير هذه التالية عندها واحد مده 10 ايام، ومن قبل كيما مدير الصحة راسلنا من قبل ما رجعونا حتى. صح. والمطالب تاعكم شنو هي؟ المطالب يفتحوا لنا مناصب شغل. تنصيب مناصب دائمة. مناصب دائمة. déjà رانا فوتنا واحد les concours ما بينوناش كاع les postes تاعو لمن راحوا، راه فايت ال5 شهور ولا مازال ما خرجوا لا résultat، ما بينوناش شكون لمن هذو راحوا les postes. معليش نعرف شحال عندكم المدة في العقود ما قبل التشغيل، في البرنامج تاع عقود ما قبل التشغيل؟ كل واحد وكيفاش. عنده 5 سنين. 5 سنين. 5 سنوات. 5 سنين. التالي فينا عنده عامين. التالي كاين حتى 20 سنة بين ما تشغيل شباب وشبكة اجتماعية. زيد كيف توجه النداء للسلطة؟ نوجه نداء للسلطة وخاصة وزارة الصحة. وزارة الصحة. ايه وتشوفوا لنا حل. ومديريه الصحة. ومديريه الصحة يجيو يشوفوا لنا حل. هذا المستشفى راه رافدينو غير الشبكة الاجتماعية والعقود ما قبل التشغيل. شحال عندكم؟ قلت لي 75. 75% اللي راها رافده المستشفى. دروك déjà راه جاتنا l'économe قالت لك راه حبست لي الخدمة، قصبوا كملوا الاحتجاج تاعك. السبيطار راه حابس. هما في الكوزينة كاع عقود ما قبل التشغيل، في laboratoire، dialyse، les agents، standard، كلش عقود ما. اهدروا. حنايا ان شاء الله رانا نطالبوا بالادماج، نحوسوا على مناصب شغل دائمة. وحنا رانا نخدموا، ماناش من الناس اللي يقولوا مع ناس تاع تفيس ولا خاطيها الخدمة، حنا نخدموا. هما اللي رافدين السبيطار. عينيك ايه عندنا 65% هذو 65 75 هذو كاع بيديهم هما راهم رافدين هذا المستشفى اللي راكم تشوفوا فيه هنا. لو كان يحبسوا ما يخدموش، المستشفى ما يخدموش. يحبس المستشفى هذا. هي ذاك الماكلة شكون اللي راح يطيبها وكان يحبس؟ ال jardin شكون اللي راح يخدم؟ standard شكون اللي راح يخدموا؟ les agents شكون اللي راح يخدم؟ تريسيتي électricien ما كانش في المؤسسة كاملة. شوافره بطاله. والله شوافره بطاله والله. شوافره ما كانش. راه شو تاع الكوزينة. الكوزينة كاين غير تاع ال bureau mondial. الاخرين يخرجوا ما كانش كوزينه، ما كانش اللي يطيب. يعني السبيطار هذا تقريبا 90% و 95% عقود ما قبل التشغيل هما اللي هذا. راه مازالوا راهم داخل. راهم داخل. على بالي راكم تمثلوا المجموعة كاع بصح. ايه نمثلوهم. يا خويا بارك الله فيكم، وان شاء الله تكون كلمة عند المسؤولين. ان شاء الله. ان شاء الله ماذا بينا احنا توصل للسلطات ويشوفوا وينظروا في هذا المطالب. بارك الله فيكم، شكرا. الله يعاونكم.